La méthode d'amortissement dégressif consiste à calculer l'annuité d'amortissement en appliquant à la valeur nette d'amortissement de début de chaque exercice un taux d'amortissement dégressif. Alors, le mot dégressif, معروف يعني تنازلي. لأن كاين progressif غادي تطلع وكاين dégressif. وهذا لو مو راه سي اكزاكتومون كيفاش يكونوا لي زانويتي ديالنا ماشي بحال لامورتيسمون لينيير. لامورتيسمون لينيير لي زانويتي تيكونوا كونستانت يعني بحال ما تيتغيروش. اما هنا في لامورتيسمون ديغريسيف لي زانويتي ديالنا تيكونوا ديغريسيف. سا فو دير بان في الاول تيكونوا كبار و افيك لو طون بيان سور يعني عام على عام شنو تيبدا يطرى لي زانويتي تيبقاو غاديين في واحد العد اللي هو تنازلي يعني تيبقى غادي تينزلوا لي زانويتي ديالنا بيان. الوغ هنا بالنسبه لينا بور كالكولي لي زانويتي ديغريسيف شنو تنديرو؟ الوغ غنحتاجو لو طو ديغريسيف. لو طو ديغريسيف شنو تيساوي لنا لو طو لينيير اللي هو 100 على لا دوري دو في ملتيبلي بار كوفيسيون. هذا هو لا ديفيرونس ما بين لينيير و ديغريسيف. الوغ بالنسبه لينا هنا باش تكالكولي يعني غتحتاج لو طو طبيعه الحال و لو طو ديغريسيف شنو تيساوي لو طو لينيير اللي هو 100 على لا دوري multiplié par un coefficient. Alors les coefficients على حسب la durée de vie de l'immobilisation. Alors il a quand la durée d'utilisation de 3 ans ou 4 ans. Alors le coefficient multiplicateur تيكون 1.5 يعني تنضربو في 1.5 تنشدو لو طو لينيير ديالنا وتنضربوه في 1.5. الا كانت ما بين 5 سنين و 6 سنين ساكلار الوغ تيكون 2 جوج يعني تنضربوه في جوج. فوق 6 سنين ساكلار تنضربو في 3. الوغ هاد لي كوفيسيون هما اللي تيشونجيو لينا بيان سور les calculs par rapport à l'amortissement linéaire. L'annuité dégressive. L'annuité dégressive, شنو تتساوي لنا؟ تتساوي لنا la VNA au début de l'exercice. عقلوها مزيان. VNA au début de l'exercice. ماشي الفالور d'origine. لأن في الفورمول ديال l'amortissement constant تناخدو الفالور d'origine مضروبة في لو طو. Alors هنا تناخدو VNA au début de l'exercice. C'est clair? Multiplié par le taux dégressif. VNA. عقلو مزيان VNA de début de l'exercice. Alors le formule راه تبدلات. Alors le tableau d'amortissement ou bien le plan d'amortissement غير هنا غنخدمو بلا méthode اللي هي dégressive. Alors le tableau d'amortissement dégressif كيفاش غنخدمو فيه؟ Alors l'amortissement dégressif غادي تخدم في هاد الطابلو كما تتشوفوا اللي فيه les années la VNA en début de l'exercice اللي غنخدمو بها باش نكالكولو لي زانويتي ديالنا. الوغ هنا باش نفهموا واحد القضيه بالنسبه لامورتيسمون ديغريسيف راه تنخدموا سطر بسطر. يعني ملي تنقول اني سطر يعني اني باني يعني ما يمكنش مثلا نقص نجي نخدم هاد لاني وانا هادو ما عنديش ما يمكنش. ماشي بحال لينيير ممكن نمشي نكالكولي اخر عام ساكلا ديريكتومون. ولكن بالنسبه لنا في لامورتيسمون ديغريسيف لا تمشيو باكزرسيس ساكلا. Alors, l'amortissement dégressif est abandonné lorsqu'à la fin d'un exercice, le taux dégressif devient inférieur à le calcul le quotient, les 100 à le nombre d'années restantes. Alors, regarde le tableau. Alors, on a les années, VNA au début de l'exercice, le taux dégressif bien sûr, les annuités, et les annuités dégressives, l'amortissement cumulé, VNA de la fin de l'exercice et هنا وهذا الكوسيون هذا اللي هو 100 ديفيزي على لو نومبر داني ريستون. الوغ شنو الدور ديال هاد الكوسيون هذا اللي زدناه هنايا؟ الوغ الدور ديالو هو اننا تنطرحوا هذا السؤال تنقولوا فوقاش غنتخلاو على الديغريسيف ونرجعوا للينيير. وي الوغ في الطابلو ديغريسيف واحد الوقيته صافي تنخليو الديغريسيف وتنرجعوا للينيير. الوغ باش نعرف راسي فوقاش غنوقف الديغريسيف ونرجع للينيير تنعتمد على هاد الكوسيون هذا سي بيان اللي هو 100 ديفيزي على لو نومبر داني ريستون سي كلير. وبالنسبه ليا هاد الكوسيون هذا تنقارنو مع ايش؟ تنقارنو مع لو طو والكبير هو اللي تيربح. الا انتبهتوا هنايا 100 مقسومه على لو نومبر داني راه هو لو طو لينيير
سا كلار. هناك بحال تتقولوا تنديروا مقارنه ما بين لو طو ديغريسيف ولو طو لينيير، واللي كبير فيهم تيغلب. اذا هنا مادام ان لو طو ديغريسيف هو اللي كبر، سا كلار، لو طو ديغريسيف هو اللي كبر، تنبقاو بيان سور تنخدموا بالديغريسيف. الا لقينا بان لينيير هو اللي كبر، في ديك الحاله تنوقفوا الديغريسيف وترجعوا اللينيير. Alors faites très attention. C'est clair? Ça veut dire à la fin de chaque exercice, خصك تكالكولي هاد الكوسيون هذا اللي غيعطيك واحد البورسونتاج، سي كلار، لينيير اللي هو اللينيير، وخصك تقارنو مع لو طو ديغريسيف، واللي كبير هو اللي تيغلب. سا فو دير غنبقى نخدم مادام ان لو طو ديغريسيف كبر من اللينيير، غنبقى نخدم بالديغريسيف. في الوقيته اللي غيولي هاد الكوسيون اللي هو غيمثل لينا لو طو لينيير غيكون هو اللي كبر بارابور هاد لو طو ديغريسيف، ديك الساعه غنوقفوا لو طو ديغريسيف وغنخدموا لو طو لينيير. C'est clair? Bien, alors l'exemple غتجي plus facile. Alors, dans ce cas, l'entreprise retient ce taux, et هاد لو طو لينيير اللي غتلقاه هنا اللي غيكون هو كبر من الديغريسيف، c'est clair، هو اللي تتاخدو et retourne وتترجع et retourne ainsi à l'amortissement linéaire. Alors, ملي تلقاو هاد لو طو كبر من لو طو ديغريسيف، c'est clair، في هاد الحاله تنوقفوا لامورتيسمون ديغريسيف وترجعوا تنخدموا بلامورتيسمون لينيير، وهاد لو طو اللي لقيناه هنا هو اللي تنوليو تنخدموا به. C'est clair? Alors, l'entreprise TGESA a acquis le 12/1/2006 un camion amortissable sur 5 ans pour un prix TTC de 360 000 dirhams. La société a décidé d'amortir ce camion selon le mode dégressif. Alors, on va voir l'exemple pour nous la différence dans le calcul entre l'amortissement linéaire ou l'amortissement dégressif. Alors, اول حاجه تنبداو بها هي تنحددوا لي زاني ديالنا بعداك اللي غنصايبوا فيهم هذا لو بلان دامورتيسمون. الوغ بالنسبه لينا هذا الكاميون هذا تخاد في لو 12/1/2006. اذا هنا ما غيكونش عندنا مشكل في 2006. علاش؟ لان خديناه في لو موا 1. صافي. اذا هنا بيان سور غنرجعوا لو 1، يعني غنبداو من لو 1 من 1 في شهر 1 ديال 2006. اذا هنا وهو امورتيساب سور 5 ans. اذا غتكون عندنا 2006 2007 2008 2009 2010. صافي. اذا 2010 غيكمل 5 سنين، ماشي جوج، يعني 6، يعني 2006 يعني 6 زائد 5 هي 11. غدير لي 2011 لا 2010 ها هي 2006 1، 2007 هي جوج، 2008 2009 هي 4، و2010 هو العام الخامس ديالنا. اذا هنا لي 5 زاني ديالنا 2006 2007 2008 2009 2010. سي بيان. الوغ هنا غنبداو في 2006 هنيك بحال الطابلو ديال لينيير. سي كلير. الوغ في 2006 شحال كان الفي ان ا او ديبي دو ليكزارسيس؟ كانت هي لا فالور دوريجين. سي بيان. غير هنا ما تنساوش لا فالور دوريجين اللي عطاونا اللي هي 360 1000 عطاوها لينا TTC pour un prix TTC. C'est clair. Alors un prix TTC حنا تنخدمو sur la base في l'amortissement على la base اللي هو hors taxe. C'est clair. هنا التي 20%، اذا غنقسم على 1 زائد 20%، اذا غنقسم على 1.2 باش يعطيني الاور تاكس. لاحظتوا كاع القواعد اللي قريناهم في لا كونطابيلتي حنا تنحتاجوهم. اذا هنا غنخدم بلا باز اور تاكس اللي هو 300,000. اذا هنا في ان ا ديال الديبي ديكزارسيس اللي غتكون هي الفالور دوريجين اللي هي 300,000. سي بيان. الوغ دابا غنخدمو بلو طو. الوغ لو طو اللي غنخدمو به هو لو طو ديغريسيف. الوغ لو طو ديغريسيف تيساوي لو طو لينيير. شنو هو لو طو لينيير؟ هو 100 مقسومه على لا دوغي دو في. لا دوغي دو في هي 5 ans. سي كلار. اذا مقسومه على 5 غتعطيني 20%. ولكن هذا لو طو لينيير. حنا شنو قلنا؟ لو طو لينيير غنضربوه في الكوفيسيون. الوغ عندنا لونتربريز عندها 5 ans. 5 ans. اذا 5 ans هي ما بين 5 سنين و 6 سنين. سي كلار. اذا ما بين 5 سنين و 6 سنين عندنا الكوفيسيون ديال 2 ديال جوج.
اذا هنا غنشد 20% وغنضربها في الكوفيسيون ديالها اللي هو جوج. اذا 20 مضروبه في جوج غتعطيني 40%. اذا هنا لو طو ديغريسيف ديالي غيكون 40%. 40%. سا كلار؟ الوغ هنا لا بغينا نكالكوليو لو طو ديالنا كما شفتوا تنشدو لو طو لينيير اللي هو 100 على لا دوغي وتنضربوه في الكوفيسيون على حسب لا دوغي دو في. الوغ هنا لا دوغي دو في كانت 5 سنين، اذا هنا غناخذوا ما بين 5 سنين و 6 سنين. اذا الكوفيسيون ديالي شحال هو جوج. سا كلار؟ داكشي علاش 20% ضربتها في جوج باش عطاتني لو طو ديال 40%. اذا هنا غنكالكولي لانويتي ديالي. الوغ لانويتي الاولى ديالي اللي هي 300,000 مضروبه في 0.4 اللي هي 40%. الوغ غتعطيني 120,000. 120,000 هي اول انويتي عندي. كما العاده هنا لامورتيسمون كومولي غادي نخليه، ما غنعمروش دابا، غنخليه. سا كلار؟ الوغ غنمشي نكالكولي في ان ا د لا فان ديكزارسيس. الوغ في ان ا د لا فان ديكزارسيس اللي هي 300,000 ناقص اللي هي في ان ا ديال الديبي موان لانويتي ناقص 120,000 غيعطيني 180,000. في ان ا د لا فان 180,000. سا كلار؟ الوغ قبل ما ندوز للسطر اللي من موراه ولا ليكزارسيس اللي من موراه، سا كلار، ضروري غنحسب الكوسيون ديالي. الكوسيون شنو تيساوي لي؟ تيساوي لي 100 مقسومه على لو نومبر داني ريستون. شحال بقات لي من العام؟ 2006 هذا ما نهضرش عليه لان صافي تحيد. بقات لي 2007 2008 2009 و2010 بقات لي 4 سنين. اذا هنا غنقسم 100 كما قال لي هنا 100 على لو نومبر داني ريستون. شحال بقى لي من العام؟ بقى لي 4 سنين. تكتر اذا 100 مقسومه على 4 شحال غتعطيني؟ 25. اذا هنا 25%. سكلار؟ الو هنا تنسول راسي واش غنبقى في الديغريسيف ولا رجع لينيير. باش نعرف راسي واش غنبقى في الديغريسيف ولا رجع لينيير تنقارن لي طو شكون اللي كبر. اذا هنا عندي لو طو ديغريسيف 40 وعندي لو طو لينيير 25. شكون اللي كبر؟ الديغريسيف هو اللي كبر اللي هو 40%. اذا غنبقى في الديغريسيف. سكلار؟ مادام ان لو طو ديغريسيف كبر من لينيير اذا غنبقى في الديغريسيف. اذا هنا غنخدم عاوتاني بلو طو ديال 40%. سي بيان. الوغ غنحط ديك 180,000 شفتوها. اذا هنا 180,000 مضروبه في 0.4 غتعطيني 72,000. 72,000. اذا هنا 180,000 ناقص 72,000 غتعطيني 108,000. 108,000 108,000. سي بيان. اذا هنا عاوتاني نفس الخدمه. الوغ هنا شنو غيبقى؟ 100 عاوتاني ديما 100 تبقى فيكس على لو نومبر داني ريستون. شحال بقات ليا؟ بقات لي 2008 2009 2010 بقى لي 3. اذا 100 مقسوم على 3 شحال تعطيني؟ 33.33%. شكون اللي كبر؟ ديغريسيف مازال كبر لان 40 و 33 طبيعه الحال 40 هي اللي كبر. اذا غنبقاو في الديغريسيف. اذا مازال غنخدم ب 40%. سكلار؟ نتمنى تكونوا متبعين معايا بدقه بدقه. الو هنا 108,000 ها هي نحطها 108,000. 108,000 مضروب في 0.4 شحال عطيني؟ غيعطيني 43,200. 43,200. اذا غندير 108,000 ناقص 43,200 غيعطيني 64,800. 64,800. تري بيان. عاوتاني لا ميم شوز 100 على لو نومبر داني ريستون. هنا غندير 100 مقسومه على لو نومبر داني ريستون. شحال بقى لي من عام؟ من غير 2008 بقى لي 2009 و 2010 بقات لي عامين. اذا 100 مقسومه على جوج شحال غتعطي؟ 50. اذا هنا غتجي 50%. بيان. الو هنا الله يرضي عليكم لاحظوا معايا شكون اللي كبر؟ واش لو طو ديغريسيف ولا اللينيير؟ الو هنا لو طو ديغريسيف شحال عندي؟ 40 واللينيير شحال؟ 50. اذا هنا شنو ولا اللينيير كبر من الديغريسيف. اذا شكون اللي غناخذو؟ الكبير تيغلب. عقلوا هذه القاعده هذه. سكلار؟ اذا غناخذو اللينيير. اللينيير شحال عندنا؟ 50%. اذا هنا غنوليو نخدمو ب 50%. اذا هنا 64,800
64800 غنضربها في 0.5 اللي هي 50% مضروبة في 0.5 شحال تعطيني 32400. اذا هنا لانويتي ديالي 32400. الوغ هاد لانويتي باش حسبتها بلو طو ديال 50% اللي هو لو طو لينيير. سي بيان. اذا غنشدو 64800 ناقص 32400 غتبقى ليا 32400 لان النص 50% النص بالنص. الوغ غتبقى ليا 32400. سي بيان. هنا لو طو اللي غيبقى عندي اللي غنخدم به شنو هو 100 ديما ها هو 100 مقسوم على ياش على لو نومبر داني ريستون. شحال بقى لي من عام؟ بقى لي غير 2010 واحد. اذا 100 مقسومه على واحد شحال غتبقى 100. اذا البورسونتاج اللي نخدم به دابا هو 100%. سي بيان. اذا هنا بورسونتاج 100%. سي بيان. اذا هنا شنو بقى لي 32400 مضروبه في 100% اللي هو واحد. اذا غنضرب في واحد غتبقى هي نفسها 32400. اذا هنا 32400 ناقص 32400 الفي ان غتبقى ليا صفر. وهنا سالا الدور ديال هاد الكوسيون هذا سالا الدور ديالو لان كان الدور ديالو هو انه يوضح لي فوقاش خصني ننتقل من ديغريسيف لينيير. سا كلير. ولاحظوا لي زانويتي الاخرين لاحظوهم شحال 32400 32400 كي ولاو لي زانويتي ولاو كونستانت. سا كلير. هذا هو لا ديفيرونس. الو هنا لاحظوا 120000 72000 43200 32400 شنو هنا عندنا واحد لامورتيسمون اللي هو ديغريسيف. سادير بان لي زانويتي تيكونوا في الاول كبار وتيبقاو غاديين وتينزلوا. سي بيان. ولكن من وقفنا الديغريسيف ورجعنا للينيير شنو لاحظنا؟ هاد جوج لي زانويتي بحال يعني ولا عندنا ان امورتيسمون اللي هو كونستون. الوغ وهكذا تتخدم لامورتيسمون اللي هو ديغريسيف بهاد لا ميثود هادي. سا كلير سا بيان. الوغ هنا اخر حاجه نخليها ديما كما العاده هو لامورتيسمون كومولي اللي هو الكومول دامورتيسمون. اذا في اول عام غيكون عندنا 120000 120000 زائد 72000 120000 زائد 72000 شحال يعطي 192000 192000 زائد 43200 يعطينا 235200 زائد 32400 هي 267600 زائد 32400 هو 300000. وكما العاده لاحظتوا من تيسالي لونسومبل دي زاني لاحظوا الكومول دامورتيسمون 300000 والفالور دوريجين 300000. اذا هنا صافي ولا الفالور دوريجين تتساوي لنا الكومول دامورتيسمون. اذا الفي ان ا غتساوي زيرو. يعني بالنسبه ليا هاد لي موبيليزاسيون راها توتالمون امورتي سا كلير. الوغ نتمنى بان طابلو ديغريسيف ولا لامورتيسمون اون جينيرال لامورتيسمون ديغريسيف يكون بالنسبه لكم واضح.